جاتوا الوليدات اللي باتوا يحلموا وليداتي، كتباتوا طاجين محنين وليداتي. ها الوصفة ديالكم اللي غادي تهنيكم من الحلم، تعودوا ناعسين على خواطركم. الله يرضي على وليداتي، بارطاجيوها في سبيل الله. السلام عليكم وليداتي وبنياتي، الوليدات والبنيات اللي كيحلموا بزاف في الليل ما كينعسوش وليداتي، بحال اللي كيباتوا طاجين، كيباتوا وليداتي بوغطاط. بارك لكم على الراس محنكم. اللي كاين الناس اللي كيكون عندهم سحر، هذا كاين اللي كتكون عندهم عين، كاين اللي كل واش يكون عندهم مسكين. الله يجيب الشفاء. هانتوما وليداتي غنعطيكم واحد الوصفة اللي غتهنيكم من هذاك الحلم ديال الليل والشخير والحالة، وما نتوما في حاله. هانتوما وليداتي ها الوصفة فني. غتجيبوا الفيجل، ها هو غتجيبوا الفيجل، غديروا واحد القدر وليداتي، ديروا واحد القدر. الا كان عندكم هذاك مانينوكس ديروه. هانتوما وليداتي بحالو غادي نديروا الفيجل بحالو. هاد الفيجل ديروا ليه بحال هكا في واحد شطيطه ميميسه ولا في فاش ما كان، ولا كاغط ولا اللي كان. غتجيبوا من الناس تحيد عليكم البر والباس، ما كيبقاش عندكم السحر في الدار. تشدوه ديروه بحال هكا في الفيجل، ديروها وحيده صافي في هذاك حيده صافي. ديروها بسم الله توكلنا عليك يا ربي. غادي وليداتي تجيو عند الراس ديال المخدة ديالكم، تحطوه تحت المخدة، تباتوا مسندين عليه، تحطوا المخدة فوق منه، نعسوا بحال اليوم خليوه، الغد خليوه، بت الغد خليوه 3 ايام. غادي ديك الروعة ديال الحلم وديال الحالة حاله الله وغتنقصوا منها، ما تبقاش عندكم. غادي ان شاء الله غادي نهار 3 ايام غتاخذوا هذاك الشيء اللي ديال الفيجل وديال هذيك الحبة اللي درتوه ديال ام الناس. غتجيبوه من جاتي لواحد المجمر، تحطوه في وسط من الدار، تحطوه في وسط من الدار، وتلبس البيجامه ديال امك وترخى ودير بحال هكا. انت يا بنتي، تا ولدي، تا كبير، مرا كبيرة كيما بغات تكون. داك الحلم ما غيبقاش عندكم، ديك بوغطاط غادي يحيد عليكم كلشي وليداتي. هاد الوصيلات كلهم غيحيدوا عليكم. غدير داك المجمر وتبخر عليه، ترقي بحال الدار ديالك، ما يبقاش فيها دوك الشياطين كلهم يهربوا بهاد الفيجل. هاد الفيجل وليداتي راه يتشرب، تا هو اللي بغى يشربو تا هو ما كيبقاش هذاك الحلم كيحلموا في الليل بزاف. ديروا وليداتي وتفكروني، ديروه كيما درتوه 3 ايام على الوساده، كيما تبخروا 3 ايام متابعه قبل الوقفة كل نهار. غاديين وليداتي ما يبقاش عندكم هذاك الرعب. الرعب الناس بات ناعسه وانتم في الرعب، ما نتوماش ما ناعسينش على خواطركم. ها الوصفة ديالكم اللي غتهنيكم. الله يرضي على وليداتي وبنياتي، اعطيوها في سبيل الله.